هنا ارت هولك ومعاكو آية فرج. لو مهتمين باللوحات وقصص ما وراء اللوحة ما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان توصلكوا الفيديوهات الجديدة. هستنى رأيكم في الكومنتات. هنتكلم النهاردة عن رينيه ماجريت وسلسلة لوحات The Lovers أو العاشقان. الفنان رينيه ماجريت اتولد يوم 21 نوفمبر سنة 1898 في ليسونز في بلجيكا. كان ترتيبه الأول ل3 أطفال ولاد. مامته ما كانتش سعيدة بحياتها، حاولت تنتحر أكتر من مرة، وده دفع باباه إنه يحبسها في البيت كمحاولة منه لحمايتها. بس في مرة قدرت تهرب وبالفعل نجحت في إنهاء حياتها. رمت نفسها في نهر سامبر. رينيه كان وقتها 13 سنة. يقال إن بعدها بكام يوم والشرطة بتنتشل الجثة من النهر، رينيه كان بيمر بالصدفة وشاف جثة مامته ووشها متغطي بفستانها، والمشهد ده مفارقش خياله. رغم تداول القصة دي لكن رينيه ما أكدش صحتها. بعد الحادثة بسنوات سافر رينيه لبروكسل ودرس في الأكاديمية الملكية للفنون الجميلة، وكون أسلوبه مزيج ما بين الانطباعية والتكعيبية والسريالية. ببساطة أسلوبه مرتبط بالتفكير والغموض والبعد عن المألوف ووجود أكتر من تفسير للوحة الواحدة. أشهر لوحاته The Pipe و Son of Man. هنتكلم النهاردة عن سلسلة لوحات The Lovers اللي رسمها وهو عنده 30 سنة، وهي لوحات زيتية. في The Lovers الأولى الست متسنطرة في وسط اللوحة وجنبها الراجل، وواقفين كأنهم بياخدوا صورة تذكارية. حواليهم حقل أخضر وأشجار، وشوشهم متغطية بأقمشة بيضة. رينيه راسم الثنايات اللي في القماش بحرفية شديدة. الراجل لابس بدلة سودا وكرافتة، والست لابسة فستان بني. القماش الأبيض كأنه ملفوف حوالين رقبتهم ونازل على كتافهم، ووشوشهم تكاد تتلامس لولا وجود القماش. تفتكروا هل يقصد رينيه بتسمية اللوحة والقماش اللي مغطي الوشوش إن الحب أعمى؟ إن الأهم إننا نبص على الجوهر؟ هقولكوا بقية التساؤلات اللي في دماغي بعد مناقشة اللوحة التانية. في The Lovers 2 ظاهر نفس الثنائي بنفس اللبس، بس كأنهم في مكان مقفول زي أوضة مثلا، وبتجمعهم قبلة من خلف الستار والأقمشة البيضة. حواليهم ظاهر حيطان بالأحمر الغامق ودرجات الأزرق وسقف أبيض. اللوحة فيها اهتمام كبير بالظل، وتكررت ثنايا وكرمشة القماش الأبيض اللي نازل على كتافهم، وواضح هنا أكتر إنه ملفوف حوالين رقبتهم. هل فعلا رينيه كان متأثر بانتحار والدته؟ هل يقصد بإخفاء الوشوش إن الطرفين مش قادرين يظهروا على حقيقتهم للطرف التاني؟ خايفين من عدم القبول مثلا؟ طب هل القبلة دي حقيقية؟ هتحصل رغم الظروف؟ ولا وجود القماش انذار ببداية النهاية؟ ده جمال أسلوب ماجريت، إنه بيسيبك تشوف اللوحة وتترجمها بطريقتك. اللوحتين دول مش اللوحات الوحيدة اللي رينيه خبى فيهم وشوش أبطالهم. كان أوقات بيخبي بأقمشة، وأوقات بورد أو تفاحة أو طائر. وكمان اتميز ماجريت بأسلوبه السوداوي الساخر اللي استخدمه. هو بيعيد رسم اللوحات وبيستبدل البشر اللي فيهم بالتوابيت، زي لوحة ذا بالكوني لمانيت، وزي مدام ريكيمير لجاك لوي ديفيد. وده كان نتيجة تأثره بالحرب العالمية التانية. رينيه مات وهو عنده 68 سنة بعد صراع مع سرطان البنكرياس، وتأثر بيه وبأعماله ناس وشركات كتير زي باند ذا بيتلز وزي شركة أبل. وتخليدا لرينيه أصدرت بلجيكا عملة 500 فرانك عليها صورته ومقتطفات من لوحاته. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو ده حصل ياريت تعملوا لايك وشير. هستنى الفيدباك بتاعكم واللوحات اللي عايزين نناقشها في الكومنتات. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.